السلام عليكم الخوت. اليوم غادي نوريكم طريقة تركيب البارابول، السويتشات أسترا نايلسات، كلشي غادي تشوفوه. هي اللي كنحتاجو: بانس، سوارات العشرة 13، موس طونوفيس. السويتشات اللي غنحتاجوها هما 4 سويتشات، 4 يكونوا الفوق، هادو 4 لتحت، وهادو 4 الفوق. هادي وهادي حيت لحقاش خدينا له جوج فيهم، جوج تلفازات فيهم أسترا نايلسات و تي ان تي، وجوج فيهم تي ان تي. هي 4 و4 الفوق. وهادي السويتش اللي غنفرقو بها لونطين واحد، راه هو غنخرجو منو 4 ديال التلفازات، 4 التلفازات. السميطات كيف العادة، سكوتش باش نزيرو المسائل، فيش اف لي فيش تي ان تي اللي كيلصقو في التلفازة ديال الحديدة احسن من الاخرين ديال البلاستيك، كيجيو ساهلين في العمل ومزيانين. كابل باش نشدو السينيال كيف العادة. لاباري ديالنا راس ديال 8، حيت غادي نخرجو 5 تلفازات. الكابل باش نديرو لي سويتش هو كيف ما كتشوفو الطباصل هما جوج، الجعبة اللي غنلصقو، الجعبة الاخرى لونطين تي ان تي. هادي اللي غنجمعو فيها لي سويتش باش ميدخلش الماء. وهذا مكان، يلا نشاهدو العملية. أول شيء الخوت نقومو هذا هنا. التفصيل ديالنا فيسات ديال السيرو 12. بتصير هادي جاية الخوت، كنحطوها هنايا، نديرو هاد البولون هنايا في جناب، جوج بحال بحال، تاني تاهو كذلك هنا. ماشي من هنا ولا من هنا، بحال بحال حساب الشاكوشي مليحين. وانس كلهم كروات ديال 12، كلهم نفس الكروات. كنزيرو شويه باش نخليو باش نبقاو نهضر. كنديرو هذا ببساطه، ساهل التركيب. جايه بحالها.
الجبل. كنركبو اللاقي ديالنا كنركب هو الاول هنا، كنصبقو هادي عاد كنديرو السنة من الفوق، كنمشيو كيبانو كتسنى نخرجو. راح ادخل نديرو ليه الفيز ديالو، ها هو بالكرو كنقوم بالتسعير. ما نساوش بالك الدراع كيلعب بحال هكا، كدير ليه هاد الفيس هدا هنا، المكان ديالو الفوت. شدو هاد الكرو هذا كرو من الجهة الأخرى. هو الصحن الأول النايلسات خدم، نمشيو بنفس الطريقة في الاتجاه ديال أسترا. نعود إليكم. والخوت رانا خدينا العبار ديال جوج تباصيل بجوج. ها هو هذا أسترا غنديرو نبعدو واحد المسافة باش نديرو النايلسات. نبقاو ديما النايلسات يشوف على اليمين ولا الجهة الأخرى أسترا باش ميتقاربوش. كما كتشوفو كنطراسيو المسائل هنا باش نحفرو، ها هما نطراسيو هنا. كنقومو بالحفر. نفس هنايا كذلك. بعد ما غادي نقومو شوف بعد ما قمنا بالتثبيت هادو هنا، دابا كنديرو الرونات، نقومو بالتزيير بعد قليل. عدنا اليكم الاخوان بعد ما ثبتنا الحامل السيبور. ها هو التوصيل، غادي نزيروه مثلا هنا، نزيروه نشغل التلفاز.
بعد ما حصلنا على الاشاره الاخوان، هاهي كيف ما كتشوفوا 80 ولا شوفوا هنايا 80 على قناه سي دي اف. الان نقوم بتزير وتدوير الرأس هكذا للرفع من إشارة الصورة. واخا يكون أسترا هابط بحالكم ماشي مشكل، النايلسات اللي خصك تطلعوش لهنا على حسب باش كتزيد تهزو، أسترا ماشي مشكل. من بعد ما قمنا بالإشارة دابا نمشيو ننتقلو للنايلسات. غادي نلتقطو الإشارة ديال النايلسات، ها هو كما كتشوفو نمشيو أمام النايلسات. نشدو على الرياضية اش دي اول حاجة، تهزو شوية هو الاول عاد الضوء. المهم شاهدو الفيديو الاول ديال النايلسات راه وريتكم كيفاش. رفعنا الإشارة جيدا، نقوم بتدوير اللاقط هكذا. لقد ارتفعت بعدما قمنا بتدوير اللاقط، والآن قد تمت معنا العملية بنجاح. كتشاهدوا جودة لا بأس بها جيدة. نقوم دابا بنلصقو السويتشات. إخواني الكرام أحبائي، بعد ما خشينا الخيوطة ديال اللي غيغطوا الخمسة التلفازات، ها هما النايلسات، خشيناهم من هنايا 5 ها هما كيف ما كتشوفوا، وخرجناهم من هنايا من وسط الدراهم كاين والو لتحت، تبقاو محافظين على الكاليتي صافي. من بعد غنركبوا هاد الخمسة كاملين هنا، نركبوا هاد الخمسة هنا، غنركبوا دابا في السويتش، غنبداو نقوموا بهم في تركيب السويتشات اللي نتلاقاو بعد الفاصل. السلام عليكم. هانتوما كيف كتشوفوا 5 ديال لي تي ان تي، الاول الثاني الثالث الرابع الخامس، وهادو 5 ديال الفوق ديال التي ان تي اللي غنهبطوا عليهم السويتش الفوق. تابعوا معنا الفيديو. ونسيت ما قلت لكم، وهذا هو الفيش التي ان تي اللي غيركب في التلفازه، وهذا غيركب في الريسيبتور، وهذا اللي جاي من السطح غيدخل هنا. رجعنا لكم الخوت بعد ما وريناكم لي سويتش اللي يكونوا في الدار. دابا غنوريكم لي سويتش اللي يكونوا في لونطين السطح. هذا لونطين ديالنا، غادي يهبط هذا الخيط، هذا غيمشي لهنا الان المدخل، ها هو كيف ما كتشوفوا الان المدخل، وهادو المخارج، هادو 4 تلفازات الاخرين، وهادي الخامسه. ناخدو مثال بالخامسه ولا الاولى ديالنا، كيمشي لهذا من المخرج الانتين، هذا اللي في السطح، وهنايا
من ديك الساط اللي مشوبه هنايا غيمشي للتوصيل ديال النايلسات مثلا. وهذا الخيط اللي غادي هابط للدار، هذا اللي هابط للدار، تيهبط للدار كتمشي تشوف هاك السوق. كيفما كتشوفو هاد الساط هذا هو غادي غيمشي للريسيبتور، والاخر ديال لونطين كيمشي للتلفازة ديالنا. التلفازة كتولي فيها تي ان تي، والخيط الاخر كيمشي للريسيبتور. كتفرج فيهم جوج بخيط واحد.